انت عايز تزرع موز مغربي، الشجر بيبقى واقف قدامك زي كده، هتروح جاي واخد الفسيله الصغيره دي، بس اهم حاجه تروح فاصلها من هنا من جنب الام. تمام؟ يعني ننزل كده نفصلها بينها وبين الام، ونروح قاصين عليها كده او نخبطها باي فاس، هتيجي معانا على طول. لكن الموز بيبقى فيه انسجه، بيبقى فيه فسايل. اللي احنا بنجيبها دي فسيله، دي فسيله او خلف. طبعا ده مكان الالتصاق بالام، زي ما انتم شايفين احنا فصلناها من هنا عشان نقدر نقطعها من جنب الام ونزرعها زي كده. تمام؟ الموز بيحب الميه وبيحب المكان اللي فيه شمس، يعني ما نزرعهاش في مكان ضله. بالنسبه برضو للموز احنا ممكن نزرع دي زي ما هي كده، تمام، وما نقرطهاش هتطلع برضه. وممكن لو ما نجحتش معانا الطريقه ممكن نقشطها من هنا كده ونزرع القلقاسه دي او الجدر ده، هتطلع برضه. وده المساعد بتاعي. نشط رقم واحد يا عم. امسك.